زيت سيارتي ينحرق بسرعة. من الأسباب والاحتمالات اللي تحرق لي الزيت بسرعة اللي هي بشكل كبير السخونية. كيف السخونية؟ وشنو من الأسباب اللي تسبب لي السخونية؟ نجو لرقم واحد، مشكلة في دائرة المية. لما تكون في مشكلة في دائرة المية بتكون الحرارة عالية في المحرك وبيحرق لي الزيت، هذه من الأسباب. رقم اثنين، لما يكون عندي الكربون مسكر حتى هو بيخلي لي الحرارة مرتفعة في المحرك متاع سيارتي وبيحرق لي حتى هو الزيت بسرعة. عندنا لما تكون مشكلة ما بين الرشاشات وما بين الشماعي وما بين البوبينات حتى هم بيخلي لي الحرارة زايدة، وخاصة كان فيه واحد من الرشاشات مفتوح وبيحرق لي حتى هو الزيت بسرعة. شنو عندنا تاني؟ واحدة من الأشياء اللي بتعلي لي الحرارة في المحرك حتى هي الكتينة لما تبدأ منقزة حتى هي تسبب لي حرارة زايدة. ونجو لآخر حاجة اللي هي زيادة الزيت، وبعدين تبدأ تبي تغيره ويبدأ الترسبات الكبيرة اللي موجودة في وسط المحرك حتى هي بتحرق لي الزيت بسرعة، لأنها بتلعب في الخواص متاعه. فنسأل الله أن نكون جاوبتكم على ما نعلم. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، وكان عندك معلومة ضيفها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.